قطعه. انتقل إلى رحمة الله المسؤول نزيه مخلص، والد كل من شريف وعفيف وشده بالنظيف. انت متاكد من هذا العنوان؟ سيدي شنو شك بذكائي؟ لا طبعا ما شك بذكائك. سيدي الله يخليك تعطينا فرصة. بابا انا اذا شكيت بذكائك يعني انت عندك دماغ، وانت دماغ سز. يلا يلا طب شوف شغلك، خلينا نشوف ايش طابخين واجي. تعال تعال، شنو هذا العلم كأنك تكتك؟ امشي امشي. احس هو رزني يجي، يعني احس بيه مديري عبالك، والله ما اعرف. السلام عليكم. السلام. طيب حياتك. حياتك الباقي رحم الله والديك. يا والله. رحم الله والديه من قرأ سورة الفاتحة. الله. يا اخويا يا اخويا يا اخويا طايا حنمتوني عيم عيوني شلون فهموني. عيون ابو الزيتوني ودمرتوني، هذا نصغي نائم مو بكي. يا بتهم على كيفك ويا نفسك، الرجال راح الدار حقه خلاص. هاي اغلى الناس يا الناس عافوني، طاير للسما ولا للقاع خلوني. جديد وحصري من على شاشة الرماس، هاي اغنية نور الزين حبيبي. صدق؟ اقول لك هو البارحة للعصر كان بالتحقيق مال النزاهة، ايش وقت مات، ايش وقت اخذتوه دفنتوه، ايش وقت نصبتوا الشادر. مو المرحوم الله يرحمه ويرحم والديك كان نجمه خفيف طاير والناس كلها طايره وراه. نجمه خفيف وطاير؟ ما طول جبناها على الطاير. هو المرحوم ايش وقت طار من منصبه؟ اخوي رحم الله والديكم ما قصرتوا، رحم الله والديكم. خاف تريد تسال على الدفتر تنطي واجب، ترى المرحوم موصينا ما ناخذ واجب. لا من هالناحية امن، انا شرطي لا اخذ ولا انطي. بعدين انا ما جاي على فاتحة، المرحوم مختلس وانا جاي القي القبض عليه. يا ناس يا عالم، المسؤولين يبقون مليارات وما حد يحكي وياهم، وانا اخويا ماخذ ايش كم فلس، ايش كم فلس، وجاي الفاتحة تلقي القبض عليه. فلاسين هذني وسخ دنيا. الله اكبر. هو المرحوم ايش قد طول بالمنصب؟ 6 شدات، 6 اشهر. 6 اشهر وخمط 8 مليارات، واني 20 سنة رواتب وحوافز و overtime وخمط وقط، ما مجمع لي مليون دولار. اخويا شنو السالفة؟ الرجال مات وراح الدار حقه وعاف وراه يتامه. يتامه يتامه. اخويا شنو السالفة؟ صدق كذب؟ ترى انا اخو ما بكيت هيك. والله انا انقهرت على اليتامى اللي عافهم، صيح وما اسلم عليهم واخذ من خاطرهم. تعال عمو تعال. تعال اقعد هنا اقعد. حبيبي شلونك؟ تعال تعال اقعد هنا اقعد هنا. شلونك عمو؟ انا زين. بقية بحياتك؟ ما يخالف ما يخالف. كلش متاثر على ابوي، دا يلعب بوبجي لحد الان كاتب 29 واحد. يا كلب يا ابن الكلب. لك على اليمن. اعذره سيدي كلش مندمج بال team. بابا ما يصير تلعب، انت هسه لازم تحزن على ابوك، ما يصير تلعب بوبجي. عمو تشلبت وابوي ذاك وين فوق السطح من العصر لهسه ما نازل. سيدي صدق كذب، شاربك ايش قده وش كبره تصدق بهذا الجاهل؟ قوم عمو طب جوا قوم. وين يروح؟ ابوك وين؟ فوق بالسطح. ابوه فوق بالسطح. سيدي مو المرحوم روحه طاهرة، الناس صارت تشوفه باي مكان، مرته تشوفه بالمطبخ، ابنه الكبير يشوفه بالغرفة، وهذا يشوفه فوق السطح. واني اشوف خياله بالتوقيف وانت وياه، دقوم افتح لي باب السطح، قوم. قابل كل ولاية على الراح، قابل كل ولاية. لك ها حرامي؟ أنا مو المسؤول اللي تدور عليه، أنا روحه. وروحك معلقة بالسطح، شنت طويرني أشعل بأحمر. روحه بقت معلقة بالسطح، لا راضية تبقى ولا راضية تطير. لك ايش تريد تصير؟ طير تطير، أنا طير وياك، هم تحط ولز منك. كنت أتمنى أقدر أنزل لك أستاذ، بس أنا شفاف ما أنلزم. إي بهاي جناحاتك الجايبهن من البالة. يعني هسه أنا إذا هفيتك طلقتين ما يصوبنك؟ طلقتين؟ أستاذ الله يخليك أعطيك نص الفلوس وتعوفني. انزل هسه وبعدين نتفاهم، وراح أقول لك كلمة للتاريخ. قول. اذا الوقت يندار والبزون يخاف من الفار والمسؤول بالعيشه يحتار، هم ماخذ منك ال 37 مليار. الله.